أشوف همي ثقل غيما يوم يطل من أجل مجيد والقلب زايد بالحنين. قصدي شوف مجيد براسي تل وعيني ريما شاردة بقاع البطين. يلي تسأل عن مجيد ابن الأصل يا بدر نيسان وجهه وجبين. خده شعاع كنجم زحل والشفايف لونهم دم الهديل والبرق من مبسمه يدري هبل يشبه المهداب والصياد ظليل. من يومين تزعلنا وبيني وبين الزعل احتد قلت لها ما بدي اياكي قالت عم تحكي عن جد. تذكر بسماتك ووعودك وقزازة عطرك وورودك وبوسات زرعتها على الخد هيك بتنسى كيف بتقسى علي قلبك كيف بيقسى وبتتغير ما بتتذكر يوم ايدك مسكت ايدي وشفافك ناموا عخدودي وبين شفافك داب السكر ما بتتذكر يوم بي هددني وقال لي كنت بحبك رح يذبحني وتهديده فيي ما أثر ما بتتذكر بلوزي الفكفكت زراره ونهودي اللي بإيدك طاره بلوزي الأصفر ما بتتذكر وقتا تذكرت القلب ودقاته تذكرت الرمش ودمعاته وقلت له أحلى قصة حب يا حبي وبعدني ما نسيت حتى أرجع ولد وما نسيت. أنا هويت تونس حدود المدى طل الفجر وتبدد الديجور وتونس بنت الشمس وتراب فستانها الحلا ومشعشعة بالنور وبيوتها لبست الياسمين فستانها فن مزخرف الخالق بزهور. مهل مسيرك يا ألم وكتوب تاريخ العصور بلكي الأصالي بتختزن بالشعر أفكار الشعور بتكتب بماء الورد وجرار مبيت تكتب قصايد من حبق لا أحلى مجيد. يا مجيد يا مشعشع بالنور يا جور الورد يا مسك يا مندور يا طيب يا بخور وحبك للفرح مندور منك ومن عيلتك منكم بواكي من الورد ومنك جناين معطرة بعطور. أهلين يا مجيد الروح أهلين يا أحلى سهر. Thank you.